السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ان شاء الله النهارده هنعمل طواجن لشغل الاونلاين، ميكس ما بين الفادج كيك والكنافة بالمانجا. اول حاجة هنعمل الفادج كيك. المقادير بتاعتها عبارة عن كوبايتين ونص من الدقيق، كوباية اللي هي المعيارية، كوبايتين ونص، كوباية من الكاكاو الخام الأسباني، وكيس بيكنج باودر كامل. لو انتي عندك بيكنج صودا حطي معلقة بيكنج صودا ومعلقة بيكنج باودر، ما كانش عندي فحطيت البيكنج باودر كامل. تمام. وهنحط كده معلقتين من نسكافيه البلاك. لو عندك اللي هي الاكياس الصغيره ممكن تحطي كيسين. معايا بقى دي كده المواد الجافه وركنتها على جنب. معايا بقى البوله حاطه فيها بيضتين، تمام، بدرجه حراره الغرفه، وحاطه عليها معلقه من الخل، وده اساسي. انا اي بيض بحط معاه خل، واي معجنات بحط معاه خل، بيكون كويس جدا. خل حاجه هشه كده وفاتحه وكل حاجه. طبعا دوت كاكاو، فالكاكاو برضو بيحتاج للخل علشان خاطر بيخليه هش جدا من جوه. بعد كده هنزل بكوباية من السكر، كوباية معيارية برضو من السكر، وهدوبها. وبعد كده هنزل بكوباية تاني بس هنقص منها 3 معالق كده، يعني حوالي كوباية الا ربع مثلا من السكر، يعني كوباية كاملة وكوباية تاني الا ربع من السكر. بعد كده كوباية الا ربع من الحليب، وهبدأ ان انا اقلب كويس جدا بالمضرب. وهنزل بنص برضو كوباية من الزيت. هقلب المكونات دي كلها مع بعض بالمضرب. بعد كده هنزل بقى بالخليط الجاف اللي انا ركنته على جنب. طبعا في اخر الفيديو ان شاء الله تقدري تاخدي سكرين شوت لشكل الطاجن وتبداي تعرضيه في الجروب بتاعك. طبعا انت عارفه انا حاطه دي قد ايه، حاطه كاكاو قد ايه. كل الخامات اللي انا حطاها تقدري تحسبيها على حسب المكان اللي انت عايشه فيه، لان كل مكان بسعر بصراحه، وكل تاجر بسعر. مفيش سعر موحد يعني. فتقدري ان انت تحسبي المكونات هتطلع قد ايه، وتبداي ان انت تعرضي في الجروب بتاعك في طواجن ميكس ما بين الكنافه بالمانجا والفادج كيك. يوم كذا اللي هيبدأ يحجز معاكي طبعا هو هيبقى سعره كذا. هتكوني انت عارفة المقادير وعارفة اسعار الحاجة ايه. بدأت ان انا احط الدقيق كده بالتدريج شوية شوية. وهخلط كده الدقيق، وبعد كده هكون محضرة مية مغلية. هحط كوباية الا ربع من المية المغلية. طبعا القوام بتاعه ده كده تقيل، احنا مش محتاجين القوام ده، احنا عايزين القوام بتاعنا يكون خفيف. تمام. هحط كوبايه الا ربع ميه، احطها على مرتين اهي بالشكل ده، بس الكوبايه كانت مكان لبن عادي جدا. هبدا ان انا اخلط الفادج بتاعي بالميه السخنه. خفيف جدا، هيطلع جميل والله وهش وكل حاجه. هبدا ان انا احط بقيه الميه. بعد كده بقى يكون محضره صاج، ممكن 30 في 40. انا الصاج اللي انا محضراه يعني هو 37 في 37، تمام. ممكن تحطيه في صاج 30 في 40 هيبقى ارتفاعه حلو، لان انا كنت ساعات باخد حته كده من الارتفاع من الوش عشان خاطر ان هي بتبقى عاليه على الطاجن. ف30 في 40 تمام. 37 في 37 حلو قوي. هبدأ بقى ان انا احط ورق، يعني احط عليه ورقة زبدة، وهبدأ ان انا احط الخليط ده. لو انت هتحطيه في صينية مدورة مثلا مقاس 26، فانت هتدخله على درجة حرارة 180، والفرن طبعا ساخن من اول ما اشتغلت. هتحطيه على درجة حرارة 180. لو انت هتدخليه في صاج زي ما انا بعمل كده، هتدخليه على درجة حرارة 200 اعلى حاجة في الفرن عندك دخليه، وهيقعد معاكي بالظبط ربع ساعة. هبدأ بقى ان انا اسحب كده بالاسباتيولا اللي معايا او بالمعلقة اي حاجة. هسحب كده كل الفراغات اللي موجودة دي، واجيب كمان خلة او اللي هي بتاعة الشيش طاووق، وهبدأ ان انا اعمل دواير كده، امشي بيها دواير كلها علشان خاطر المسامات بتاعة الكيك يكون رفيعة او ضيقة جدا، ما يكونش فيها مسامات واسعة. هدخلها بقى، هخبطها الاول خبطتين وبعدين ادخلها الفرن. طبعا انا مسخنة من قبل ما ابتدي، ودرجة الحرارة 200. هتقعد 15 دقيقة بالظبط، وهيطلع الصاج زي انتم ما شايفين كده. اول ما بيطلع بحط عليه ورقة زبدة واسيبه. طبعا الوش ده ما بيترميش، ممكن ندخله في الكيك بوبس بعد كده، او كبات او اي حاجة. انا بس بشيل الوش علشان خاطر ان انا لما اجي اسقي الكيك المسامات تكون مفتوحة، ويدخل جواها اللي هو الخليط بتاع التسقية. تمام. هبدأ بقى ان انا اشيل الوش ده لان هو قافل المسامات، فهبدأ ان انا اشيله علشان هسقيها بجناش شوكولاته. انا عندي جناش شوكولاته او اي مشروب شوكولاته عندك، ضيفي عليه لبن وقلبيه كويس جدا. طبعا انا الجناش عندي كان معمول اصلا باللبن، فبدأت ان انا اخد معلقتين 3 كبار كده واحط عليهم، ازودهم ميه ساقعه او اي ميه،
وابتدي ان انا اقلبه كويس جدا واسقي بيه الكيك. بس الاول باخد مقاس الطاجن اللي انا هحط فيه، اخد اقطع بيه دايره كده، وبعدين اقسم الدايره 2 واحطها، احط كل واحده في طاجن. تمام. عملوا معايا كام؟ عملوا معايا 8 طواجن، واتبقى كمان كيك. الكيك ده هيكفي 3 طواجن كمان. تمام. بس انا ما عملتهمش في طواجن ديت، انا سبتهم البيت. يعني اعتبري نفسك انت بتشتغلي على 11، بيطلع 11 طاجن من المقاس ده. المقاس ده لما تقيسي كده بالمازوره هيطلع مقاس 16. حلو الكلام. انا بقى عملت كريمه. الكريمه عملت 250 جرام من الكريمه، يعني ربع كيلو من الكريمه، وحطيت عليهم 4 معالق كبار من الباستري كريم، وطبعا 3 معالق من اللبن البودر، لان انا هضرب الكريمه بميه. وهبتدي ان احط ميه مثلجه وهضرب الخليط كله، وبعدين اخد نص الكميه احط عليها عصير مانجا بيوريه علشان خاطر ما يخفش الكريمه معايا، وهبتدي ان انا اضربها مع بعض. وباقي الكريمه هحط عليها جناش شوكولاته او نوتيلا او اي حاجه او كاكاو، وابدأي ان انت برضو خلطيها عشان خاطر تعملي الفادج كيك. طبعا حطيت النص بتاع الكنافه، حطيت فيه كريمه في الاول عشان خاطر ابدا ان انا احط عليه الكنافه بتاعتي، والنص التاني سقيته بخليط التسقيه اللي انا قلت لكم عليه، جناش شوكولاته، وقلبته بميه، خفيته بميه، وبدات ان انا اسقي بيه الكيك. بعد كده معايا كنافه. الكنافه دي معايا كيلو، هيتبقى منها يعني حوالي ربع كيلو كنافه او اقل من ربع كيلو كنافه. تمام. يعني اعتبري نفسك ان انت جايبه كيلو كنافه هتشتغلي بيه، هيتبقى معاكي حاجات بسيطه جدا، مش هيكملوا ربع كيلو. هتعمليها طبعا بكوبايه الا ربع من السمنه، وتقلبيها كويس جدا وتدخلها الفرن، وتقلبيها من وقت للتاني، هتطلع معاكي دهبي باللون ده. ما هتطلعش سكر بودر، ما هتطلعش شربات، بس ساعات بحط شربات مع الكنافه بعد ما تطلع. التوقيت اللي انا بعمل فيه الطواجن بحط على قد الشربات. تمام. بس المره دي ما حطيتش، وبصراحه انا حبيت ان انا احط اكتر من ان هي تكون ساده. تمام كده. طبعا ما حطيتش سكر خالص على الكريمه. بالنسبه للجناش، طبعا الجناش سكر الكريمه بتاعتي ده كفايه، سكر يكون مظبوط. وبالنسبه اللي هي بالمانجا، طبعا عصير البيوريه كنت حاطه عليه سكر وانا في الخلاط يعني، فبرضو اكتفيت بالسكر، ما حطيتش سكر تاني على الكريمه. بدأت بقى حطيت طبقة الكنافة وعليها طبقة تاني من الكريمة وطبقة من المانجا زي ما انتم شايفين، وطبقة الفادج كيك هي طبقة فادج كيك وطبقة كريمة، وبدأت ان انا اقفل الطواجن على كده. الطاجن ده بتطلعيه طبعا المانجا دي حطيت عليها جيلي مانجا او اي نوع تلميع بقى انتوا بتحطوه علشان خاطر يحفظ بس الفاكهه. انا بالنسبه للمانجا بحط دايما عليها جيلي ومانجا، يعني بفضل اعمل كده. تمام. طبعا انا مش عارفه هو اللون المانجا يعني احلى من كده بكتير، بس هو في الكاميرا ظاهر بالشكل ده. الناحيه التانية زودت طبعا كناف نوتيلا على الفودج كيك، نوتيلا من فوق بمعلقتين كده من الزيت، وقلبتهم خففتهم، وبدات ان انا احط بيه كيس اللي هو الحلواني ده عشان خاطر ما بهدلش الدنيا حواليا. طبعا انا هحط بقى شوكولاته من الشوكولاته البيضاء مدوبه على الحمام ميه عادي، بس هبدا ان انا احط طبقه كنافه تاني على الطبق، اكمل الدايره يعني بالكنافه علشان يكون الشكل احلى. طبعا معايا بديل الرافايلو، حطيته البديل يا جماعه وحطيته، وبقى بالشكل ده. الطاجن ده تقدري تاخديه سكرين وتعرفيه في الجروب بتاعك وتبداي انت تشتغلي عليه، مفيش اي مشكله خالص. الطاجن ده بتطلعيه من 50 ل55 جنيه، حلو قوي، والمكسب فيه برضو هيكون بإذن الله